لأنه البصل فيه زيت. هضيف اللحمة دي هنا. طيب هنا في اللحمة هضيف كزبرة فترة طويلة، كمان نص ملعقة بتاعت خلطة بهارات اللحمة. طيب بعد كده في الخطوة دي هضيف البصل، هضيف ملعقتين من البصل المطحون بتاعنا، كنا مجهزينه بصل وطحناه هيعمل لنا هي نفس الكمية. بعد كده ملعقة كبيرة بتاعة صلصة بسيطة جدا، لأنه نحن هنضيف الزبادي. طيب قبل ما أضيف الموية هضيف زبدة فول سوداني أو دكوة. هضيف مقدار عشان أنا الكمية بتاعتي هضيف الموية بتاعتي سخنة بتغلي البصل يمتزج مع اللحمة بتاعتنا شوية. تمام. هنا هضيف الثوم، بس بعد اضيف الملح هخليها شوية يعني اضمن انه في الزبادي. بعد كده في اخر خطوة حاجة اضيف زبادي. انا عندي زبادي ورايب هعملهم بالاثنين بتاع رايب. تمام. المهم ديل الاثنين دي حاجتك انتي، يعني الكمية اللي انتي عايزاها انتي اللي بتحددي. الكمية بتاعتك ناعمة. طيب وصلنا مرحلة اننا نضيف الويكة. قبل ما اضيف الويكة هضيف كده، شايفين هي رشة بسيطة بتاعت سكر. لا بسرعة، وفي المهم حسب لانه ده حسب الويكة بتاعتك. يعني انا عندي ملعقة كبيرة. تمام. سبت الملاح لحد يعزل، فهقوم اطفي عليها ونعمل مع بعض العصير. صناعة الخبز، كانوا المصريين القدماء بيجيبوا الدقيق والمية والملح ويخلطوهم على بعض ويعجنوا ويسيبوه يتخمر بقى قد ايه؟ يومين، 3، 4، 5، حتى أن التخمير المصريين ما كانوش بيسيبوه لما يفسد، المصريين كانوا بيسيبوه لما يتخمر، عشان لما يتم خبيزه يبقى له قيمة غذائية عالية جدا. هذا النوع من الخبز هو ما يسمى الآن الساور دوف بريد، أو أنا مترجمة في كتابي خبز العجين الحامضي. الموية تغلي، لازم نخليها تغلي. بعدين هنجهز العجين الحامض اللي هو قبل كده عملناه، يعني لا هو جامد لا هو سائل شديد، يعني كده وسط. نكون ماسكين العجين باليد، وباليد التاني بنكون ماسكين المضرب يكون شوية قوي وبيتحمل شغل العصيدة. هنحرك باستمرار. بعد ما نكب العجين نواصل التحريك لغاية ما يبدأ العجين يغلي. الأثناء دي لو لقينا العجين خفيف شديد والنوع اللي بيفور أو بيعمل رغوة، نزود كمية العجين شوية عشان يكون أما لو كانت الفقاعات بسيطة أو فلازم كده تطلع فقاعات تعمل طق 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 عشان نعرف إنه العجين مظبوط. فبعد كده هنغطي الحلة ونخليها حوالي 5-6 دقايق لغاية ما تستوي. لازم نخلي العجين يستوي أول موية. بعد كده تاني أفتحه وأواصل في الضرب والتحريك لغاية ما شنو العجين يبقى ناعم أو العصيدة تبقى ناعمة. طبعا زي ما شايفين هنزل الأطراف بتاعت العصيدة وكده بتكون استوت. نجيب القوالب بتاعتنا ندهنها بشوية زيت عشان العصيدة تفك بسهولة. فلو عملتوها جامدة من الأفضل إنه تاكلوها سخنة، بتكون أفضل، لأنه لو بردت هتكون جامدة شديد. فبس بعد كده بعد ما نقلبها في الصحن نعمل الملاحة المفضلة عندنا. أنا هنا عملت ملاحة التقلية. وبس ده كان فيديو اليوم.
إن شاء الله في فيديو تاني هنعمل